عالسلامة، مرحبا بكم على قناتي أغي غورمون بيسانة. شنو أحوالكم؟ إن شاء الله تكونوا بألف خير يا ربي. توحشتكم بعد الغيبة صغيرة في الصيف، ونرجعوا نبداو العام بعصيدة بنينة للمولد. إن شاء الله كل عام وانتم حيين بألف خير. العصيدة متاعنا اليوم عصيدة فستق، كيما حبيتوا كيما اشتهيتوا، وتدلوا بيان سور كالعادة في الشهوات نتفنوا نتبنوا. واليوم باش نتفنوا في عصيدة الفستق. عصيدة الفستق مش باش نخدموها بكريمة عادية، باش نخدموها بجاناش بالشوكولا بلون مونتي ليجير ايغي بنة على بنة. أي تبعوا تو سويت المقادير. عصيدة البيستاش المقادير: 300 غرام الهوني تاع بات دو بيستاش، 300 غرام عجينه متاع فستق. الفستق متاعي ما عرجتوش، رحيته حتى قرزيته وزدت عاونته بمغرفتين متاع ويل فيجيتال اللي هي زيت نباتي، على خاطر كونتريرمون بفريوه الفستق ما فيهش برشا زيت. معاهم 60 غرام سكر، 60 غرام دو سكر سمول. خديت الهوني فارينه 125 غرام دو فارين، 125 غرام فارينه، et une demi boîte متاع لي كونسونطري سكري، نص بواط متاع حكه حليب نستلي. باش نستحقوا الهوني دونك الميكسور بلونجون اكاهو. الحليب خديت نص إطرة حليب بارد تنجيو للي زاسوس الكل، دونك 50 سنتيلتر. العصيده سهله ماهله وتحضر في رمشه عين. باش نخلطوا المقادير الكل، باش نخلطوهم بالميكسور وباش نحطوهم يطيبوا سله سله على نار هاديه. يلا بينا. استيوس: الحليب الكونسونطري مش باش نزيدوه تو سويت، باش نخليوه دو كوتي. كيف السكر ديما في العصيده يجي في الاخر جامي من الاول باش تجي اللون نتاعها غامق، دونك السكر الزوز باش نخليهم في الاخر. شوفوا لنا الفستق معاه الفرينه، نزيدوهم بسم الله الحليب، on ajoute le lait, hop on نركضوا لو تو. C'est parti. فوالا خلطناها بالباهي، ما عادش فيها دي غرومو. رد بالكم وتوا باش نحطوها ديريكتومون على الغاز، مانيش باش نصفيوها. سي تري سامبل، نحبوا فيها الفاكهه وما نحرقش. كويسون سور فو دو، نقعدوا نحركوا حتى لين تعقد. دونك هي تبدا تعقد وانتوما تزيدوها لي كونسونطري سكري تو سويت. فوالا ونخلطوا باهي. انا فارينتي تشرب، باش نزيدها شويه حليب. تنقول لكم قداش زدت او توتال. نستناوها حتى لين تبقبق باش نزيدو السكر نتاعنا. هذه حاجه مهمه برشا. مانيش باش نزيد الحليب، باش نستنى السكر. علاش ما زدتش الحليب الكل بولا ديتوندر؟ على خاطر كي نزيدو السكر سافا ديتوندر زاد كيف العصيده ديما في السكر في الاخر، كسوسوا زقوقو ولا بفريوه ولا بيستاش، ديما il ديتون راهو لا بات. دونك تستناو تزيدو السكر، ومن بعد كي باش نحبوا نزيدو نجريوها شويه بركه بيان سور اون بو الفير، ونزيدو نعملها غلوه صغيره اي سي تو. هوني سي بون بدات تغلي، دونك بسم الله نزيدو السكر نتاعنا ونحركو. شوفوا لونها ديجا بدا يغمق، دونك الهوني باش نكملو نحركو. او توتال الهوني استحقينا 75 سنتيلتر نتاع حليب، 75 سنتيلتر. هذه الكونتيتي توتال اللي زدتها، خاطر كل فارينه كيفاش، فما فارينه تشرب وفما فارينه لا. دونك كان حسيتوها شربت تزيدوها بيان سور باش تبدا تكستور هكايا. حيتوها ماهيش عاقده برشا وماهيش جاريه برشا نون بلو، هاكا كريموز ديجا وتشد في الفريجيدير تشد روحها. توا نعبيو الكيسان نتاعنا الكل، وما ننساوش كيسان الزقوق هذوكم خليناهم نحنا اكسبري باش نحطوا عليهم الطبيقه نتاع عصايده بيستاش. وهذه عصايدتي محلاها في الكويس تتجلى. هوب كوم سوسي. بسم الله. بيان سور نجمو تعملو. فوالا هذه عصايدتنا سربيناها. توا ما قعدنا كان نرجعوا للغاناش نتاعنا والشوكولا بلون. اون فا مونتي باش نزيدوها الماسكاربون ونزينوا بها. يا عيني على البنه، باش نخليوها تبرد كومبليتمون قبل ما نزينوها. الكيسان اللي بالزقوق باش نخليوهم باش نزيدوا عليهم العصيده نتاع البفريوه. كومسا عندكم عصيده بورجواز بنه على بنه. اوتر استيوس: العصيده نتاعكم جامي تخبيوها في الفريجيدير وهي سخونه، تخليوها تبرد باش ما تميسلكمش باغ لا سويت. كيف كان فوزيت امني باش تحطوا برشا طبقات بدانواع ديفيرونت،
لازمكم كل طبقة تخليوها تبرد قبل ما تزيدوا الطبقة الأخرى نسخيسك الكريمة باش ما تميسلكمش ومن بعد ما تبللناش الفاكهة. نجيو توا باش نحضروا الجاناش بالشوكولا البيضة. الجاناش بالشوكولا البيضة تتحضر ديما لافي بور لو لوندمان. نبداو التحضير. شنو باش نستحقوا الهوني؟ عندنا 320 غرام شوكولاتة بيضة، معاهم 420 غرام الهوني كريم ليكيد انتيير، كريمة سايلة. والهوني باش ناخذوا رطل ماسكاربون. دونك ماسكاربون بيان سور تنجموا تعوضوه بالفخير. عمليه التحضير توا الجاناش. اول حاجه باش نذوب الشوكولاته نتاعي البيضه في الميكرووند، تعسوا عليها بيان سور باش ما تحرق لكمش، وباش نسخن الكريم نتاعي. الماسكاربون مش باش نستحقوها اليوم، باش نستحقوها غدوه لور دو مونتاج. دونك اول حاجه باش نسخنوا لي دو، وباش نزيد الكريم سور 3 فوا على الشوكولاته نتاعنا الذايبه. يلا بينا. الشوكولاته نتاعنا ذابت، باش نزيدوا توا الكريمه على 3 مرات ونحركوا مليح. نزيدوا توا الثلث الثاني ونكملوا نحركوا. ونخلطوا توا الثلث الاخراني. بسم الله. ونكون هكا عنا من بالجاناش. باش تكون الجاناش ليس بالباهي نركضوها اب فوالا. هذه توا اون فوالا كوفرير او كونتاكت بالبابي سيلوفان باش نخبيوها ليله كامله في الفريجيدير. فوالا كوم سوسي. داكور، ما تخليوهاش الهواء. وهذه توا ديريكسيون لو فريغو، نرجعوا لها دوما باش نركضوها مع الماسكاربون. لو لوندمان هذه التكستور نتاع الجاناش نتاعنا باش نحطوها توا تو سويت في البول وباش نركضوها. كي هي باش تعقد هكايا باش نزيدوها توا الماسكاربون. دونك باش نزيدو شطر الكونتيتي نتاع الماسكاربون ونكملوا نركضوا. اون فوا تركضت بالباهي نزيدو بقيه الماسكاربون. توا اون فا اجوتي لوتر مواتي باش نكملوا نركضوا حتى التكستور تكون ياسر ليس ومزيانه. اي فوالا لو ريزولتا امبيكابل. الجاناش حطيتها لهوني في البوشة دوي مع الدوي هذايا. Et hop, on va passer au dressage. Et on dresse هكايا cette forme là بالبوشة دوي. Résultat لازم يكون net, impeccable. Pour réussir la forme, astuce, donc جربوا على صحن تترينيو plusieurs fois حتى لين vous obtenez la forme de votre choix. Allez, comme برشا طلبوا الماكارون، هني زدت كملت كعبة macarons. Je suis en train de les décorer avec donc la poudre alimentaire. Poudre هذه elle est là. تلقاوها موجودة في les magasins اللي يبيعوا لوازم الحلو الكل. تعملوا بانسو وتزينوها كيما تحبوا وتشتهيوا. كتكون الغوسيت نتاعنا كملناها. كريمتنا والعصايده نتاعنا في الكويسات محليهم يتجلاو. عملت دي بتي بو حيث في الكيسان الطويلين. تعملوا بيان سور انتم كل واحد حسب الذوق. الكريمه ياسر بنينه، سا شونج شويه من الكريم باتيسير، اي بلو ليجير اي بلو اونكتوز. والمارياج بين الشوكولا بلون وبين الفستق ياسر مزيان. نخليكم تجربوها. العصايده قول عليها دانات ماهيش عصيده، تلمون اونكتوز في الفم وتذوب ذوبين. ان شاء الله كل عام وانتم حيين بالف خير. تبعوني، عندي برشا شيوات تلقاوهم في كتابي شيوات كالعاده ولا يقطعنا هذا، وتلقاوهم زيدا على الانستغرام شيوات دو سنة، على اليوتيوب حاسيلو، على الفيسبوك. اموركم ديما وين تمشيو بنا على بنا. يلا كل عام وانتم حيين بألف خير. تفرجوا فك البنة ياسر قلبي صغير لا يتحمل. نتمنى لكم عام مبروك عليكم ان شاء الله يا ربي، وان شاء الله بالنجاح وبالتوفيق للجميع. نبوسكم برشا. ما تنساوش مع الشيوات تفنن وتبنن، ومع اللي غورمي ديما عيش احلى الاوقات.